اللي بتقتل في الثوار يا مرسي بعت مصر يا
هنسكت حتى النص، مش هنسكت حتى النص. لو قتلونا في الشوارع، لو قتلونا في الشوارع، صوتنا هيفضل طالع طالع، صوتنا هيفضل طالع طالع، صوتنا هيفضل طالع طالع، صوتنا هيفضل طالع طالع. ياللي بتسأل نازلين ليه، ياللي بتسأل نازلين ليه، قول لي الثورة عملت ايه، قول لي الثورة عملت ايه، قول لي الثورة عملت ايه، قول لي الثورة عملت ايه. لفق لفق في الأواضي، لفق لفق في الأواضي، حكم المرشد واطي واطي، حكم المرشد واطي واطي. يا مرسي برا برا، يا مرسي برا برا، عايزين مصر حرة، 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 عايزين مصر حرة. يلا يا مصر انزل من دارك، يلا يا مصر انزل من دارك، احنا لسه في عصر مبارك، احنا لسه في عصر مبارك، احنا لسه في عصر مبارك، احنا لسه في عصر مبارك. يا مرسي الثورة جاية، يا مرسي الثورة جاية، احنا زهقنا من السلمية، احنا زهقنا من السلمية، الشهداء بلطجية، قال الشهداء بلطجية، احنا زهقنا من السلمية، احنا زهقنا من السلمية. اصحى يا مرسي وصح النوم، اصحى يا مرسي وصح النوم، الكرسي ليك مش هيدوم، الكرسي ليك مش هيدوم، الاخوان احتلوا مصر، الاخوان احتلوا مصر، مش هنسكت حتى النص، مش هنسكت حتى النص. الاخوان كذابين، الاخوان كذابين، محتالين باسم الدين، محتالين باسم الدين، محتالين باسم الدين، محتالين باسم الدين. مش هنخاف مش هنطاطي، مش هنخاف مش هنطاطي، مش هنخاف مش هنطاطي، مش هنخاف مش هنطاطي. احنا كرهنا الصوت الواطي، احنا كرهنا الصوت الواطي، احنا كرهنا الصوت الواطي، احنا كرهنا الصوت الواطي. اقفل على الحريه الباب، اقفل على الحريه الباب، مرشد عار ورئيس كذاب، مرشد عار ورئيس كذاب، دم الشهداء بعوه مين، دم الشهداء بعوه مين، الاخوان المسلمين، الاخوان المسلمين. يسكت يسكت اللي خان، يسكت يسكت اللي خان، يسكت يسكت الاخوان، يسكت يسكت الاخوان. عيش حرية عدالة اجتماعية، عيش حرية عدالة اجتماعية، عيش حرية عدالة اجتماعية، عيش حرية عدالة اجتماعية. باطل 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 باطل.
التأسيسية. عيش حرية عدالة اسمها. قالوا صوت المرأة وعورة. قالوا صوت المرأة عورة. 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 صوت المرأة يحرر ثورة. صوت المرأة يحرر ثورة. صوت المرأة يعمل ثورة. صوت المرأة يعمل ثورة. قالوا صوت المرأة عورة. قالوا صوت المرأة عورة. Ich verabschiede mich jetzt hier so langsam, weil ich ja vom Platz des 18. März
Das hier war die Solidaritätskundgebung für die Demonstranten auf dem Tahrirplatz. Ich lese noch mal kurz das Flugblatt vor, was hier verteilt wurde. Protestieren Präsident Putsch gegen Justiz. In den letzten Tagen hat Mursi selbstherrlich die bestehenden Übergangsverfassungen Ägyptens geändert und sich dabei selbst uneingeschränkte Rechte gegeben. Durch einen Entlass erzieht er sich alle Entscheidungen einer gerichtlichen Nachprüfung und das letzte Wort in allen Fragen. Wir denken, dass Mursi Strategie der Diktatur der Angst Ägypten nicht auf den Weg zu Demokratie, Freiheit und sozialer Gerechtigkeit führen wird. Wir rufen, ich bin für Frieden, Freiheit und Gerechtigkeit und die Gleichstellung aller Ägypter vor dem Recht. Gegen Korruption, Machtmissbrauch und Gewalt sowie die angestrebte Alleinherrschaft des neuen Präsidenten. In dieser Revolution bist auch du ein Ägypter. Leiste deinen Beitrag, zeig Solidarität. Ja, das war's jetzt von hier. So weit, so gut. Ich melde mich so in circa 5 bis 10 Minuten wieder.